ايه ده؟ مين اللي على الباب دلوقتي؟ هو حد يجي لحد الساعة 12 بالليل؟ صراحة قلة ذوق. اما راح اشوف مين. ايوه ايوه، جايه يلا على الباب، جايه لحظه واحده. في ايه؟ ازيك يا عنايات يا حبيبتي، عاملة ايه؟ الحمد لله يا باربي، الحمد لله. ايه، في حاجة ولا ايه؟ حد من الولاد تعبان ولا حاجة؟ لا لا يا حبيبتي، مفيش حاجة، محدش تعبان ولا حاجة. منك يعني جاية الساعة 12 بالليل، يعني الوقت متأخر قوي يعني ايه؟ لا يا باربي، بس زهقانة شوية، جاية احكي لك حصل لي مشكلة جامدة في البيت. ليه يا حبيبتي؟ كفاله الشر، في ايه؟ التلفزيون بتاعي لسه جايباه من اسبوعين، بس كنت جايباه مستعمل يعني، بس قاطع 7000 جنيه، ودلوقتي مش شغال، معرفش ايه اللي فيه. ياه يا حبيبتي. لا بصي يا عنايات، انا في حاجات بفهم فيها، يعني بعرف اصلح مكنسه، اعرف اصلح تلفزيون، لو في حاجات يعني كده يعني ماشي الحال كده اعرف اصلحها لك على طول. بجد بجد يا باربي. ايوه يا حبيبتي طبعا، ازاي يعني انت يعني مش عارفه؟ انا ما بجيبش حد يصلح لي حاجه يا بنتي. طب الله يخليكي الله يخليكي يا باربي، تعالي معايا بسرعه صلحوا لي، اصل جوزي لو جه وعرف ان هو باظ هينكد عليا عيشتي، وقال لي ما ضربني علقه وغضبني فيها كمان. يا لهوي، للدرجة دي؟ لا يا حبيبتي، انا هطلع معاكي على طول دلوقتي. ايه الاخبار يا باربي؟ هتعرفي تصلحيه ولا ايه؟ ما تقلقيش يا عنايات، هصلحهولك ان شاء الله. ده حاجة بسيطة خالص يا شيخ. حاجة بسيطة ايه بس يا باربي؟ بقولك مش شغال وعمال يغلوش ويعمل صورة سودا كده بحاجة مش حلوة خالص، يعني ده شكله باظ وانا خايفة. ده جوزي لو جه هينكد عليا. تصبري بقى يا عنايات، وبعدين اديني فرصة اصلحه بقى. واسكتي الله يخليكي، لا اتلخبط وابوظ لك الدنيا خالص. ايه الاخبار يا باربي؟ فاهمه في حاجه ولا لا؟ يا ستي استني بقى، اصبري شويه بقى، انت رخيه قوي، وبعدين اديني فرصه اصلحه. ياه، المسمار بتاعه رخم قوي. يا اما تفكي بقى، فك. باربي، الله يخليكي لو مش فاهمه فيه قوليلي، بدل ما يبوظ خالص تبقى مصيبه سودا. بقولك ايه يا عنايات، لو مش واثقه فيها خلاص يا ست روح. لا لا، خلاص خلاص يا باربي، مش هتكلم خالص، بس خلي بالك الله يخليكي. ياه، اخيرا عرفت اطلع كل اللي فيه عشان اعرف السبب ايه. ايه ده يا باربي؟ ايه اللي انت مطلعاه من التلفزيون ده يا باربي؟ ايه كل الاسلاك دي يا باربي؟ اصبري بقى يا عنايات اصبري. دي اولا اللي انت شايفاها دي السماعات، وده السلك، كل السلك اللي في التلفزيون ان شاء الله هصلحهولك. يا لهوي يا لهوي يا باربي، يا لهوي يا لهوي يا باربي، ده انت طلعتي مصارين التلفزيون كلها بره، في ايه ده يا باربي؟ ايه اللي انت عاملاه ده؟ هتعرفي تصلحيه ولا ايه؟ جوزي فاضل له ساعه ويجي. اصبري بقى يا عنايات بقى اصبري. بس عرقانه، عرقت، حرام عليك، عرقت، تعبت خلاص مش قادره. التلفزيون بتاعك ده صراحه صعب قوي يا عنايات ورخم. يعني ايه صعب يا باربي؟ يعني ايه؟ وايه اللي انت عملتيه ده؟ اصبري لحظه واحده لحظه واحده. انت بتتكلمي كتير كده ليه يا عنايات؟ انت رغايه قوي، بعدين هتلخبطيني، اسكتي بقى. يا لهوي يا لهوي، ايه ده؟ النار دي، ايه ده؟ النار دي، ايه اللي فرقع ده يا باربي؟ ايه اللي فرقع؟ منك لله يا باربي، منك لله. خربت لي التلفزيون خالص وحرقت لي الشقة، الله يخرب بيتك. آه. يا راسي، يا راسي. ايه ده يا باربي؟ في ايه اللي معورك في راسك كده؟ وايه الحرق اللي في ايدك ده؟ مفيش يا جن، خلاص، مفيش حاجة. قول يا باربي، في ايه؟ عملت مصيبة ايه تاني؟ ما انا عارف كل يوم اسيبك ارجع من الشغل الاقيك عاملة بلوى. مفيش يا جن، خلاص بقى اسكت بقى، راسي مصدعة والجروح جامدة وايدي بتحرقني قوي، اطلب لي الصيدلية، عايزة مرهم حرق. عملت ايه يا باربي؟ قولي اللي عندك يا باربي، في حاجة اتحرقت في البيت؟ لا مفيش حاجة اتحرقت عندنا ولا حاجة. امال عند مين يا باربي؟ اصل ايه يا باربي؟ خش في الموضوع على طول. مفيش حاجة يا كن، اصل عنايات جارتنا. مالها يا باربي؟ قالت لي التلفزيون بتاعي بايظ، فممكن يا باربي تشوفي لي فيه ايه، ولو عرفت تصلحولي صلحولي. وبعدين؟ وانت اصلا مهندس التلفزيونات، يعني انت فاهمه فيها؟ لا يا كن، بس قلت اساعدها عشان حرام لو راحت عند حد يصلحوا لها مش اقل من 700 جنيه، وانا عارفه ظروفها مش هتسمح ان هي تدفع المبلغ ده. طب وانت مالك يا باربي؟ وانت مالك؟ قولي لها ما اعرفش يا ستي. لا ما انت عارف يا كن، انا ما بعرفش اقول لحد ما بعرفش، عشان حرام، ما بحبش احرج حد. وبعدين ايه اللي حصل؟
مفيش، انا لسه بفك التلفزيون وبفك المسامير بتاعته وبطلع السلك اللي فيه والسماعات. يا لهوي يا باربي، كل ده طلعت من التلفزيون؟ يتخرب يا باربي، خلاص حرام عليك يا باربي، حرام عليكي. ما انا مفيش حاجه، انا لسه بس يعني بعدل فيه بس سلك كده لقيته فرقع في وشي. هي اغمى عليها وانا راسي زي ما انت شايف، ايدي اتحرقت يا جن. تستاهلي يا باربي، انت مفيش فايده فيكي. اعمل ايه بقى دلوقتي لو جوزها جه وطلب مني فلوس التلفزيون؟ هي مصيبتي. يعني ايه؟ يعني ممكن جوزها يجي يزعق ويقول عايز تمن التلفزيون؟ ايوه طبعا يا هانم. ادي الجرس بيضرب اهو، ده اللي كنت عامل حسابه. تلاقي عنايات وجوزها جايباه عشان يزعق وياخد تمن التلفزيون منك لله يا باربي. يا لهوي يا لهوي، اروح فين دلوقتي؟ ازيك يا استاذ كن؟ ازاي حضرتك، عامل ايه؟ الحمد لله، بس انا زعلان قوي منك. ليه بس؟ شفت مدام باربي عملت ايه في التلفزيون بتاعنا؟ يعني ينفع كده؟ يرضيك يا استاذ كن؟ لا ما يرضينيش طبعا، ما يرضينيش. يعني ما ينفعش كده، يعني تعمل نفسها عارفه في كل حاجه وهي مش فاهمه حاجه في اي حاجه. ازاي تقولي ان هي عارفه تصلح التلفزيون وهي ما بتعرفش؟ اتحرق يا استاذ كن، حرام عليكم. اهدي بس يا مدام عنايات، اهدي ازاي يا استاذ كن؟ دلوقتي التلفزيون اللي باظ ده ب6000 جنيه. اعمل ايه طيب؟ اساعد حضرتك ازاي طيب؟ معلش يا استاذ كن، انا عايز تمن التلفزيون. تمن التلفزيون 6000 جنيه اجيبهم لك منين يا استاذ؟ انا ماليش دعوه، زي ما مراتك بوظته لا اما تصلحهولي لا اما تديني تمن وانا اجيب غيره. طب بقول لك ايه، طب نص عليك ونص عليا، لان كده كده اصلا التلفزيون بتاعكم كان بايظ وهي راح تصلحه. طب خلاص، يبقى مش نص عليك ونص عليا، 4000 جنيه يا سيدي، وال 2000 جنيه نقول بوظان التلفزيون، بس انا مش مسامح. خلاص بقى، خلاص حاضر، هجيب لك ال 4000 جنيه. يا لهوي، 4000 جنيه! يا مصيبتي دلوقتي كان يضربني وينكد عليا. تستاهلي، ما انت عايزه كده، عامله نفسك فاهمه في كل حاجه وانت ولا فاهمه حاجه في اي حاجه. عاجبك كده يا زبطة الطين يا اللي اسمك باربي؟ بس اصبر بس يا كين، اصبر بس لحظه. اصبر ايه؟ انت مفيش فايده فيكي، حرام عليكي، خدوا ال 4000 جنيه، مش هنكمل الشهر كده، مش هنلاقي ناكل. طب اصبر، انا هفكر لك في فكره تانية. اسكتي بقى اسكتي، قرفتيني. افكار ايه وزبط ايه بتاعتك اللي ودتني في داهيه دي؟ انت ايه، ما بيحوقش فيك الضرب؟ لا معلش، ما تمدش ايدك، عيب، انا مش صغيره، عيب. انا ام اولادك هتضربني كل يوم، تضربني يا كين؟ وانت يا ريت الضرب نفع فيكي، انت مفيش فايده فيكي يا باربي. ايه ما بتحرميش، حرام عليك بس يا كين، استنى، ما تضربش يا كين، ما تضربش، عيب كده، ما ينفعش ولادك يسمعوني ويقولوا ايه. اما انت مفيش فايده فيك، انت لازم تتربي ولازم تتعلمي الادب، حرام عليكي، خربت بيتي يا شيخه حرام عليك.